المسلم يجب عليه أن يحتاط لصلاته ولا يترك القيام ما استطاع القيام، بل إن علماءنا يقولون إن من استطاع القيام معتمدا أو مستندا وجب عليه القيام معتمدا أو مستندا. من كان لا يستطيع القيام إلا معتمدا على عصا أو مستندا على جدار يقولون يجب عليه أن يعتمد على عصا أو أن يستند على جدار. أقول هذا لما؟ لأن كثيرا من المسلمين، وهذه ملاحظة في السنوات الأخيرة جدا، أصبحوا يتهاونون في الصلاة على الكراسي، وهذا خطير جدا، لأنه ترك لركن بل لأركان من الصلاة. بل بعض الناس يزداد جهله جهلا فتجده يدخل المسجد ماشيا على قدميه، ثم إذا كبر تكبيرة الإحرام كبرها وهو جالس، فنقول إن تكبيرة الإحرام في حقك لم تنعقد، لأن من شرط تكبيرة الإحرام القيام، وقوموا يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، وإذا فجائية فتدل على أنها أول أفعال الصلاة، فهي شرط في تكبيرة الإحرام. فلذا انتبه واحتط في مسألة القيام وعدم التساهل في الجلوس، إلا إذا وجد عذر، وقد ذكرت لك الأعذار وصفة المرض الأربع وغيرها من الأعذار التي ذكرها أهل العلم. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقنا جميعا العلم النافع والأعمال الصالح، وأن يتولانا بهداه، وأن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات. وأسأله جل وعلا أن يعيننا على أنفسنا، وأن يدلنا على الحق، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. وأسأله جل وعلا أن يرزقنا الفقه في دينه والعمل بسنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا.